أعزائي الحضور، بعد ما سمعنا واستمتعنا وانطربنا إلى الفنان إبراهيم الشمالي، دقت ساعات الصفر، نستمع ننطرب، يعني النجم العربي، يعني غريد دجلة والفرات، يعني النجم العربي ومدرسة الطرب. اسمع صفقة من ايديكم للنجم الاستاذ وليد الاغا ابو حسام. ترى اقسم بالله مو مجاملة، انت تاج راس، وانت انت رب المصلحة هاي. الفرقة الموسيقية اشكركم كل الشكر. طبعا نحن نتشرف يوم نشتغل جنبك. فنان الاستاذ وليد الاغا، واشكر فيدو روعة الاخ الغالي احمد الحاج مصطفى ابو سطيف، ومع تحيات مؤسسة البادية. من قال اسمه ابو حسام اسمي ما اقوله، بس 0536 20 55 360. تاج راسي وليد الاغا يتفضل مشكور. كل الضيوف، تحية إلى كل من شارك وبارك، إلى العريس عمر، ألف مبروك للعريس عمر. تحية لكل موجودين، تحية إلى الفرقة الموسيقية، المصورين، إلى كل موجودين، هلا حياكم الله. يا محلى لما الشمس، هلو وحنانه، يا محلى لما الشمس. هلو وحنان هل، يا محلى لما الشمل يا دنيا خلي احبابنا يكون شمعة بابنا، يا دنيا خلي احبابنا يكون شمعة بابنا، وعيونكم ما نبي، وعيونكم ما نبي، وعيونكم ما نبي، وعيونكم ما نبي. يلا يلا. عرست كل شي فيك تبدل. الساعة يا شباب فضونا الساعة خوتي، الساعة بعد الزكون. يلا حي ابو جريج. كل شي بيك اتمتع وذاك انت لو، كل شي بيك اتمتع وذاك انت لو، ليشاني اسأل عنك وانت عني ما تسأل، ليش ليشاني اسأل عنك وانت عني ما تسأل، ليش؟ اخوي ابو عثمان الغالي ارحب. قل لي هسه شفادك يا طولت بعادك، قل لي هسه شفادك يا طولت بعادك، قلبي حبك ورادك عندي كنت مدلل، قلبي حبك ورادك عندي كنت مدلل، ليش اني اسال عنك وانت عني ما تسال، ليش ليش اني اسال عنك وانت عني ما تسال، ليش؟ رد لقلبي الفرحة ليلي ناطر صبحة، رد لقلبي الفرحة ليلي ناطر صبحة، لا دري بروحك سمحة ترجع قد ما تزعل، لا دري بروحك سمحة ترجع قد ما تزعل، ليش اني اسأل عنك وانت عني ما تسأل، ليش اني اسأل عنك وانت عني ما تسأل، ليش؟ قل لي هسه شفادك يل طولت بعادك، قل لي هسه شفادك يل طولت بعادك، قلبي حبك ورادك عندي كنت مدلل، قلبي حبك ورادك عندي كنت مدلل، ليش اني اسأل عنك وانت عني ما تسأل، ليش اني اسأل عنك وانت عني ما تسأل، ليش ليش ليش؟ صلوا. يو علي جيري صوتكم اقوى من كل الصالة ما شاء الله. ذكرني بكره اجيب لك سكر نبات. ما صار. اللهم صل عليك يا محمد. استريحوا فضونا الساحة. ابو البراء عريف الفرح، حقنا عليك انت. فضونا الساعة على راسي عم العريس. هاي تحية وسلام من عم العريس محمد ابو عمر على راسي. تحية لأهل الفردوس بالأجمع من صالة النورس لدوار جسر الحج. مظبوط. تحية خص نص لعيون السيد علي أبو عمر وأبنائه، السيد حسن أبو محمد وأبنائه. تحية للسيد أحمد الحاج حسن أبو حسن وأولاده. أهل تركيا بالغربة بغيابهم، أهل تركيا بغيابهم عيون السيد حسين أبو محمد وأولاده، مصطفى أبو محمود على راسي، عمر أبو محمود وأولاده، محمد أبو عبد الله وأولاده. يعني عم العريس يرحب بكل الضيوف. على راسي أبو أحمد حميدة وبني حميدة، يعني بني الخرائي وعيونك يا يوسف خرائي وضيوفك على راس العيد. أحلى تحية وسلام. أبو حسام الغالي، قصة عشق لا تنتهي. تحية لأبو حسام قربان الله الشمالي. وين السلطان؟ سمعونا صفقة للسلطان إبراهيم ويستاهل. حياك الله أبو عمر. كل الضيوف كل الموجودين استريحوا وفضوا لنا الساعة. حياك الله على راسي. أشهد بالله أستاذ. سمعونا كيف يا شباب لعلي نصر، عاش الأستاذ علي. صباح الخير، صباح الخير، مساء الخير يا عمر يا ابو جف المحنى حبيبي. يا العريس عمر صباح الخير يا ابو جف المحنى. يا قلبك قاسي علينا ليش ليش ما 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 يحنا. ابوك الورد يا عمر، ابوك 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 الورد يا غالي، ابوك الورد يا عمر يا ابن بيت ملدعون، ابوك القمر، ابوك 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 وامك تمر حنا ترى وانت الياسمين عصدر الاحباب ويلي. اسمع تحية وسلام على راسي عمر ابو حمود محروس، روح المرحوم عمر ابو حمود محروس رحمة الله عليه بترابه الغالية. تحية خاصة ناصر عيون عشير الجيس واحلى حسن اشرف ابو احمد، زكريا ملدعون ابو عبدو، بني حسون بالاجمع خاص ناصر عيون حسون ابو عبدو وبني المصري بالاجمع، حياك الله على راسي. يلا حي بني حمشو، اه يا سلطان اه. كالقمر ونجوم، قمر ونجوم يا بيت حمشو وثريا مثلكم. ايوه قمر ونجوم يا بيت حمشو مثلكم. يا ابو البراء يخسى الورد لو دورت، يخسى الورد لو فتح مثلكم. وك انا دورت بلاد الشرق والغرب ما لقيت مثلكم، ترى ولا ببلاد الشام والعجم ويلي. يقولون بيت ملدعون، يقولون بيت ملدعون من اسطنبول الحلب العمان، سيوفنا فوق روس العدا عمان. اي والله يا ابويا هل يشهد لهم، اي والله هل يشهد لهم كل صديق وعمن. والله يا جيسات، والله يا جيسات يقولون هلي باشات على شدة وطلاب ويلي. اسمع تحية وسلام الوالد العريس العم ابو عمر، كل الحضور كل الضيوف بدون اي استثناء، حياكم الله. يلا حي ابو عقله واخوته وضيوف ابو عقله على راسي. يلا حي جيساته على راسي بني حمشو جميعا، يعني صوران وآل صوران. احلى ابو احمد حميده وبني حميدي، احلى بني قطان وبني عشره، واحلى بني ابان. شباب صوران كل فرد باسمه، وعلى بني عياط، يعني آل عثمان وآل عزيزي، كل الضيوف حياك الله. فنان وليد الاغا على الراس والعين، احلى ابو عمر وابو محمد الزيدي ابن عم الجندي المجهول. نسمع تحية وسلام روح المرحوم حاج عبدو ملدعون، تحية للعريسين، تحية لكل الضيوف كل الموجودين بدون اي استثناء. احلى بيت حمشو، احلى بيت كروم، احلى بيت حميدي، بيت دخلاصي، بيت الخراي، كل الضيوف بدون اي استثناء. يلا حي ابو رحمه وشباب الكراد، يلا حي الهيب وعز الهيب. روح المرحوم حاج عبدو ملدعون، دبشر وبعزك تكرم ويزور. نسمع تحية وسلام الجمعة الميتين. يلا حي جيس وعز جيس وباسم شباب عشير الجيس، حسن هشام ابو احمد، احلى العريس ووالد العريس عمامه وخواله، احلى بني قطان جميعا. حاج علاء قطان الله يرحم تربته الغالية، بني حسون جميعا. حسن هشام واقطع وعلى راس الجيس. يا ابو حسام. اسمع تحية وسلام، نسمع تحية وسلام بجمع ال 500 مليون. بس بالاخ الغالي ابو عقل الشمري. يلا حي شمر وعس شمر، تحية للعريس والد العريس حمامه وخواله، يعني من شمر للجيس وضيوف جيس على راس ابو عقله. يلا حي ابراهيم الشمري، طلال الشمري، حسين الشمري، الاستاذ وليد الاغا، استاذ ابراهيم الشمالي، حياك الله. وعلى راس ابو عقله يعني شمر واهل البيت المعمر على راس العين. جمع ال500 ونسمع. خليك جنبي بس يا عيال، خليكم. ولي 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 مرت على المكبرة، انا مرت ترى مرت. انا مرت انا انا ولك انا انا يا معود. أنا مريت على المقبرة يا ناس يا بيت ملدعون، وإني القبر يا ضي يا ضي. اي والله يابا وإني القبر يا ضي. اقعد يا حاج عبده ملدعون، اقعد اقعد يا حاج عبده ملدعون يا حبيب، ترى اقعد يا غالي تنجدد الماضي. أوبا أوبا أوبا. اي والله يابا هلك شالوين، هلك شالوين ولو نزلوا. يما يا يما يا يما يا يما، قال دليلي دابل بشوقك، دليلي دابل بشوقك، يقولون شباب شمر دليلي دابل بشوقك، يا ابو عقله وخاوه ترى طمع ما اريد يا ابو عقله من عندك. وخاوه يقول ابو عقله الفخر مو للذي عاشر، وخاوه الفخر عند الضيج من ينفع خوي ويلي. اسمع تحيه وسلام، تحيه وسلام لعيون العريس عمار، كل الحضور كل الضيوف. احلى غزال زكريا، احلى ابو عمار الحاج، واحلى سيف الدين اسماعيل. يلا حيا العيدات على راسي، يلا حيا عيال الابرز ونعم الزلم، يلا حيا ابو شعبان حسن اصل النواشفه، كل الضيوف كل الموجودين حياك الله. يلا حيا ابو النور النعيم وعز النعيم، كل الضيوف حياك الله على راس العين جمع المية وهلا. اسمع تحية وسلام باسم أبناء الحاج المرحوم عبدو ملدعون، تحية الروح المرحوم علاء الدين قطان، ولعيون حسن ومحمد قطان، تحية الجيس وعز جيس على راسي، حسن أشرم حيا الله وأحمد، تحية لشباب أزمير المحامي حسن غضبان واولاده، تحيه لشباب عنتاب حسين ابو محمد واولاده، صوران وال صوران، محمد ومصطفى ملدعون ابو عبده. يلا حي شباب بني حمشو ونجم الدين جراح واحمد جراح، وتحيه لعيون عشيره الحمدون واحلى عيون بيت جراح جميعا، وتحيه لعيون عشيره بيت حمشو وشركه ابو يوسف زيتوني على راس العين، وزكريا ملدعون ابو عبده وبيت حسون جميعا. يلا حيا الهيب وعلى راسي. يلا نساوي دبكه. احلى تحيه وسلام باسم ابو محمد البطوشي لعيون العريس واهل العريس، احلى ماهر ابو عبد الله، محمود ابو العباس وبيت ملدعون جميعا، ولعيون ابو الخطاب الحديدي على راس الحديدين، عدنان ابو البراء من البطوشي للحديدين، والمحبي براس الغالي ابو احمد يعني البطوش، والفخاد 9 717، والشيخ هزاع شبل اليونس ابو ميسر. ابو عقل الشماري وياسر الشماري وحسين الشماري. يعني شمر العزال ما يتدمر على راسي. احلى تحية للعريس واحلى عمر ميت العين عمر. احلى والد العريس ابو عمر، خواله وعمامه، بيت ملدعون، كل الضيوف كل الموجودين، واحلى زكور ابو عبدو. الله حي منبج واهل منبج، كل الضيوف كل الموجودين على راس العين، حياك الله. احلى يوسف خرقي وبني خرقي، يلا حيا ابو احمد واحلى ابو النور، يلا نلعب. تحية وسلام لعيون حسن الخطيب، سيف الدين ابو سمعه، يلا حيا ابو سمع الغالي، سامر الناشف، وزال ذكرى، كل الحاضرين حياك الله. هلا دبكة واحدة يا شباب، يلا فضوا الساحة فضوا الساحة، وزع وزع. دبكة واحدة يا شباب، وزع وزع. فوق دلي فوق دلي هوا السمرة، فوق دلي فوق دلي فوق دلي هوا السمرة، فوق دلي البيضة ما أحلى ولا لها الله يخلي، البيضة ما أحلى ولا لها الله يخلي. فوق دلي يا ويلهم نار الغيرة بينتهم، فوق دلي يا ويلهم نار الغيرة بينتهم. شقرة قالت للسمرة أنا الأحلى خلها تولي، شقرة وقالت للسمرة أنا الأحلى خلها تولي. فوق دلي فوق دلي هوا السمرة، فوق دلي فوق دلي فوق دلي هوا السمرة، فوق دلي هالبيضة ما أحلى ولا لها الله يخلي، هالبيضة ما أحلى ولا لها الله يخلي. يلا شيل. اها اها يلا يلا يا عبدو. وسع وسع. يلا حيا اخوي ابو محمد على راسي، البني سيد سلطان. اضرب على الزمر يا عبدو. يلا حيا اخوي ابو محمد الزيدي على راسي. ابو محمد الزيدي تدلل يا ابو محمد الزيدي. يعني اخوي الغالي ابو نورس والشيخ غاد بغياب ابو حضوره ارحب. وقت اللي حب السمرة صار بقلبي ما هو حسرة، وقت اللي حب السمرة صار بقلبي ما هو حسرة. العيش قبل ويا ناس تلوموني يا خلي، العيش قبل ويا ناس تلوموني يا خلي. وقت اللي. روح العلاوي. يا علي يا علي دق دق دق. ها ها العلي النصر، احلى عود احلى ريشه والله. الله دق دق دق. ها ها وقت اللي يا ويلاهم نار الغيرة بينتهم، وقت اللي يا ويلاهم نار الغيرة بينتهم. شقرة قالت للسمرة أنا الأحلى خلها تولي، شقرة قالت للسمرة أنا الأحلى خلها تولي. ويلي يا ويلي من اللي عافوني، سهران طول الليل دمعي بعيوني. ويلي يا ويلي من اللي عافوني، سهران طول الليل دمعي بعيوني. كلهم بيض بيض ومنين اعرفه، حتى السمك بالماي يبكي على ولفه. كلهم بيض بيض ومنين اعرفه، حتى السمك بالماي يبكي على ولفه. ويلي يا ويلي من اللي باعوني، سهران طول الليل دمعي بعيوني. ويلي يا ويلي من اللي عطاني، سهران طول الليل دمعي بعيوني. احلى ابو حمود. يا شيخ. يلا حي بيت التاجر، يلا حي حرب الوالي، حرب على راسي. هاي سبع موتات والموتة موتة، يا حبيت الزردوم فاتتني فوتة. هاي سبع موتات والموتة موتة، يا حبيت الزردوم فاتتني فوتة. ويلي يا ويلي من اللي عطوني، سهران طول الليل دمعي بعيوني. ويلي يا ويلي من اللي عطوني، سهران يا عمر دمعي بعيوني. عرب أسبل، عرب عرب عرب. الساحة يا شباب، الساحة حبيبي يا عمري. الدبشة واحدة اخوتي فضونا الساحة. احلى تحية وسلام جمع ال100 مليون. وسع وسع. تحية وسلام لعيون الغالي مصطفى المحمد علي ابو محمد، لعيون الحاج عمر محروس ابو حمد الله يرحمه الغالية. تحية وسلام لعيون محسن ابو الصيف، كمان لعيون محمود ابو جعفر. سلام لعيون بكر ابو احمد الغالي على راسي ولعيون عبد الله، واحلى تحية لعيون مصطفى لمحمد علي، ولعيون الغالي ابو احمد. انا هون. يلا يلا عبد ابو كران ابو احمد على راسي. عسان وزلم عسان، عاش ابو احمد راعي الاول. يلا حيو، الله حيو بيت ملدعون على ام الفراش، الله حيو بيت حمشو. ها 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 ها. يلا حي حربل وبيت التاجر على راسي ابو محمود الغالي. محمود على ابو حسون ورد على اسمر. يا حسين. والسلام لعيون اخوي الغالي خالد اسماعيل الكردي ابو اسماعيل. يلا حي ابو اسماعيل، كل من جدي حج اسماعيل الكردي خصص. واليا عرب يا شرقية دقت يا العجازة، واليا عرب يا شرقية دقت روح ابو علي، روح روح، اسمك اول اسمك. الساحة. ايوه علي ما خان بهالدنيا الدوارة، نجمة قطبية واحلى واجمل زارة. علي ما خان بهالدنيا الدوارة، نجمة قطبية واحلى واجمل زارة. يا ثريا ذهب 18 عيارة، يا ثريا ذهب 18 عيارة، يا فضة وكل الاحجار الكريمة، يا فضة وكل الاحجار الكريمة. حليمة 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 يا ابو حسين. يعني وليد الاغا والشمالي. ابو عبود الغالي وبيت تاجر على راسي. شيل شيل شيل. علي ما خانم يا وردة الجورية، ممسوحة ما والبواد السورية. علي ما خانم يا وردة الجورية، ممسوحة ما والبواد السورية. انت القيل والقهوة العربية، انت الهيل والقهوة العربية. جودي علينا من ايدك جريمة، جودي علينا من ايدك جريمة. حلوين. وسع وسع وسع. التوتة الشامية بأرض الجولة، التوتة الشامية بأرض الجولة، تتباع بخولة وحميدة ونعيمة، تتباع بخولة وحميدة ونعيمة. حياك الله. استريحوا الشباب، يعطيكم العافية. تحية وسلام باسم خوال العريس عادل ابو احمد. ومصطفى ابو احمد. تحية لعيون الاخ الغالي حسن الزيدي على راسي ابو محمود، عادل ملدعون ابو محمد، احمد الزيدي ابو هيثم، محمد ملدعون ابو عبد الله، عبد الوهاب الزيدي يلا حي ابو ربيع، ماهر الزيدي ابو محمد، حسن الزيدي ابو عمر، رضا الزيدي ابو عمر، حميد الزيدي ابو عمران، قصي الزيدي ابو عادل، لؤي الزيدي ابو عدنان، واحمد الزيدي ابو عدنان الغالي، ولعيون العريس ووالد العريس. ومني خص نص لاخوي ابو محمد، يعني عز البني زيد، حياك الله. استريحوا، احلى عريس المستقبل محمد. تحية باسم عم العريس عادل ابو محمد بال200 مليون. بس لاقول لك شغله، هاي نحن كبرناها سويناها 200 مليون، هي 200 ليرة مزبوط. احلى العريس والد العريس العمامة والخوالو وجداد العريس واحلى الملدعون كل الضيوف. طبعا ضيوفنا على راسي شمر ابو عقل الغالي، حياك الله، وجيتك الغالية والساعة المباركة. يلا حي شمر أمار البادية ونعم الزلم. تحية من الحديدين لعيون الهواشم ابو الخطاب الحديدي للعريس واهل العريس. يلا حي ماهر ابو عبد الله ومحمود ابو العباس وبيت ملدعون وابو محمد البطوشي وابو احمد البطوشي والحديدين والبني جميل على راسي. هلا. يعني تحية باسم احفاد جدي صلاح الدين الايوبي الرشوان الكراد وعز الكراد، مصطفى ابو محمد، محمود ابو كرمو، بيت الجولاني، كل شيء موجود على راسي الرشوان. الله. على راسي طبعا ابو حسام، انت على راسي. هذا الموال طلبته اما سوالنا وجع راس. ما اريد منهم اقامه، ما اريد جنسية، تقول ما ضل حدا غير كنعان. وارد اقول ما اريد منهم اقامه وما اريد جنسية، واريد ارجع على بلادي وابوس تراب سوريا. الصول البلد. يعني من اسطنبول للبنان، توفيق ابو علاء، اهل مسكنه الجعابات وعز الجعابات، واهل الولده والبو شعبان، كل العشاير حياك الله. خلف ابو علاء واحمد ابو علاء، الجيس وعز الجيس، كل الضيوف. خلونا نسمع معلش يا شباب. اللي بده يحيي نفلان لكل الموجودين بعد اذنكم، ماني نسيك انا حسجيك. عميانة؟ طيب عميانة. اخوي عرف ابو حسن بغيابه. يا ولد حياب ما ظل لي عميانه وعدوان بالشلاخ. يا ولد حياب ما الأحوال بشيلك، يا ول من يوم ما للزمن يا يوم يا يوم ما لمع الميلاي. أمان يا ولم دخيل يا ولم قربان يا ولم بالعين يا عميانا وأمان يا ولم يا. عبدو ابو حسين انت هذا شاطر بيه تصور بس. على هادي يا حبيبي نسمع تحية وسلام جمع الميتين باسم الاخ الغالي ديبو حمشو. الله حيبني حمشو لعيون العريس والد العريس عمامه وخواله. شريف ابي تركيا ترك مسافر لار خرج قلدين الشريف ابي. جيد ابو غازي ابو نعيم وابو الحجي ابو سيف الغالي عمك ابو طه محمود الهاني ابو سلطان العم ابو محمد والعم براء محمد حمش ابو براء كل الضيوف حياك الله على راسي. يا ولد مليت حالي جفان امان امان يا والله. اي الاستاذ عبد الله ابو محمد وبيا يلفونك يا صاد حياتي صفت يا قربان يا غالي من دونك. والصودا حياتي صفت يا خيي يا ابو محمد من دونك قربان يا ولم دخيل يا ولم امان يا ولم امان يا ولم امان يا ولم. اسمع تحية وسلام باسم ابناء المرحوم الاستاذ عبد الله محمد علي. تحية للعريس والد العريس عمام العريس خوال العريس كل الضيوف كل الموجودين بدون اي استثناء رحمة الله عليه بترابه الغالية والخلف ما مات وان شاء الله نفرح بهالشاب. الزفة العريس جاهز؟ الزفة للبوجي. اعطينا اغنية البوجي. زين. هاليوم يوم الفرح وين فرح لكليتنا وين فرح لكليتنا وين عقبل عن كل الشباب عقبل عن كل الشباب عقبل عند العزابي واقبل عند العزابي عقبل عند العزابي عقبل عند العزابي والكحل فوق عينيها والذهب على يديها والكحل فوق عينيها والذهب على يديها هي رايحة عروس اما تبكي علي هي رايحة عروس اما تبكي علي. يا ابن الزادي أهل الكلام اسمعوا، أهل الحارة تجمعوا، أهل الكلام اسمعوا، بيت ملدع واسمعوا. نزل عريس عالدبكة، نزل عريس عالدبكة، هو ورفقاته معه، هو ورفقاته معه، هو ورفقاته معه، هو ورفقاته معه. أهل الكلام اسمعوا، نزل عريس عالدبكة، نزل عريس عالدبكة، هو وعروسته معه، هو ورفقاته معه، هو ورفقاته معه، هو ورفقاته معه. والكحلة فوق عينيها والذهب على يديها، والكحلة فوق عينيها والذهب على يديها، هي رايحة عروس ما تبكي علي. شفت وقفة عالبركة ضربتني بالجانركة، شفت وقفة عالبركة ضربتني بالجانركة، يا رب ايش قد حركة وحركة ديك وإيمان، يا رب ايش قد حركة وحركة عمري وإيماني. والكحلة فوق عينيها والذهب على يديها، والكحلة فوق عينيها والذهب على يديها، هي رايحة عروس ما تبكي علي، هي رايحة عروس ما تبكي علي. يعني هيا هلا ابو عمر. الطفلة أمينة أحمد حمشو ربي يخليها ويا حرسها. يعني من أمينة، أمينة أحمد حمشو للعريس، والد العريس، عمام العريس، خوال العريس. أمينة أمينة. زفة العريس، أهلا وسهلا بالعريس. رقصة خاصة للعريس، حبايب العريس. يلا اعطينا زفة العريس، زفة خاصة والرقصة خاصة للعريس. يعني نسمع الزفة وليد العطاء. الساحة يا شباب، الساحة. هاي المينا الزفة شوف عمر بيا، هاي المينا الزفة شوف عمر بيا، أنا الأصبر وتاني لا أشوف أنا تاني، أنا الأصبر وتاني لا أشوف أنا تاني. صلوا على محمد وصلوا على سيدنا النبي، صلوا على محمد وصلوا على سيدنا النبي، والله يهنيكم طول العمر يا احبابي، والله يهنيكم طول العمر يا احبابي. هاي المينا الزفة اشوف عمر بيا، هاي المينا الزفة اشوف عمر بيا، انا الاصبر وتالي اشوف انا تالية، انا الاصبر وتالي اشوف انا تالية. بيت الزفة مبروكة تتهنوا بثوب الزفة، بيت الزفة مبروكة تتهنوا بثوب الزفة، وبعريسك عمر ريته بتمام الفرحة، وبعريسك عمر ريته بتمام الفرحة. هاي من الزفة أشوف. عمر بيا، المين الزفة اشوف عمر بيا، انا لا اصبر وتالي لا اشوف انا تالي، انا لا اصبر وتالي لا اشوف انا تالي. دقوا المزاير يلا ويا ليتي تعالوا، جمع ويوفق والله وصدق واللي قالوا. دقوا المزاير يلا ويا ليتي تعالوا، جمع ويوفق والله وصدق واللي قالوا. اهلا بالعريس، اهلا وسهلا بقدوم العريس. زواجا مباركا بالرفاه والبنين ان شاء الله. وسعوا الساحة، وسعوا الساحة يا شباب، الساحة. عين الحاسود في عود يا حلاوة، عمر أمر وعروسته نقاوة. عين الحاسود في عود يا حلاوة، عمر أمر وعروسته نقاوة. واحنا الليلة دي وصلنا العالي، واحنا الليلة دي وصلنا العالي. ادي العريس اسم الله على حسنه وجمال. ذوق المنزل يا ريتي تعالوا، جمع ويوفق والله وصدق واللي قالوا. يلا حي ابو العريس، يلا حي ابو عمار. انت بد القمر هم عريسنا ظهر، ربنا يحرسه من عيون البشر. انت بد القمر هم عريسنا ظهر، ربنا يحرسه من عيون البشر. على هادي يا حبيبي نسمع التحية والسلام، يعني بجمع ال100 يورو باسم وادي العريس. يرحب بكل الضيوف، كل المعازيم بدون اي استثناء. كل شيء اتوا لنا وبارك ابو عمار. يلا حي شمر وعلى الشمار. يلا حي ابو عقلات، تحية لعيون خوال العريس، عمام العريس. احلى الجيس، احلى بني ملدعوم، بني حمشو، البقارة العساسنة، فنان وليد الاغا ابراهيم الشمالي على راس ابو عمار. اسمع التحية والسلام، يعني اخوي الغالي ابو عقله على راسي شمر وعلى الشمار. التحية بجمع ال100 دولار لعيون العريس، والد العريس، عمام العريس، خوال العريس، جدود العريس. يلا حي ابو جاسم وعز ابو جاسم، النوم وما صار، يعني تاني 100 دولار على راس ابو عويد. احلى عيون فضل ابو علي، احلى طلال ابو علي، الحزام حسين ابو علي، يعني الضلع الما ينشلع. يلا حي اخوي ابو جاسم والصحبة الطيبة والخوة النظيفة. ابراهيم الشمالي وصوت الشمالي وليد الاغا على راس ابو عويد. ونسمع يا عريس تحية إلك مني وصية، يا عريس تحية إلك مني وصية، واسمع كلمة حماتك وتعيش عيشة هنية. أنت بنت القمر أم عريسنا الظهر، ربنا يحرسه من عيون البشر. كل وحدة أغلى من العين، حاير ما بين الاثنين، كل وحدة أغلى من العين. وين ما خديتك يا زين ابني لحالي واشرب سم، وين ما خديتك يا زين ابني لحالي واشرب سم. هلا مريم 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 انت قلبي مرة، مريم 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 انت قلبي مرة، لا تقولي لي يا عمو واني مشيبني الهم، لا تقولي لي يا عمو واني مشيبني الهم. مريم مريم. يعني الأميرة مريم، اللهم صل على النبي. صلوا على النبي، صلوا صلوا على النبي. يا مريم. يلا شيل شيل. مريم حلوة عند القوم، أحلى اسمه بيها الكون. مريم حلوة عند القوم، أحلى اسمه بيها الكون. والما يحبك يا مريوم ما عنده إحساس ودم، والما يحبك يا مريوم ما عنده إحساس ودم. هلا مريم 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 انت قلبي مرم، مريم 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 انت قلبي مرم، لا تقولي لي يا عمو واني مشيبني الهم، لا تقولي لي يا عمو انا مشيبني الهم. ويلي دلعونا ويلي دلعونا زمر بجراح البيض داوونا، والدنيا ما الله يمسيكم بيت ملدعون الله يخليكم، واسقونا مية الله يسقيكم من مي الزمزم يلي سقيتونا، واسقونا مية الله يسقيكم من مية مريم يلي سقيتونا. ويلي دلعونا ويلي دلعونا هون اللي بنحبن واللي بيحبونا، ويلي دلعونا ويلي دلعونا هون اللي بنحبن واللي بيحبونا. دبجة عمرة بجريدنا والله كبرت بعيني يا فاطمة، هالليلة تكمل فرحتنا يا بعد عمري يا فاطمة. ولدبجة عمرة بحارتنا والله كبرت بعيني يا فاطمة، هالليلة تكمل فرحتنا يا بعد عمري يا فاطمة. أجمل عيني بنطول قلبي ما يدق إلا بشوفتك، عيوني مصدومة على نار لو تدري بي يا فاطمة. أجمل عيني بنطول قلبي ما يدق إلا بشوفتك، عيوني مصدومة على نار لو تدري بي يا فاطمة. نسمع تحية وسلام يعني أحلى عيون الأخ الغالي محمد جميل حمش أبو رامي، لعيون العريس وادي العريس. أحلى تحية لعيون أعمام العريس وأخوال العريس، جد العريس المرحوم عمر محروس، ولعيون آل حمشو جميعا وملدعون. المرحوم عمر محروس ابو حمود رحمة الله عليه بترابه الغالية، وعلى بني حمشو وكل الحضور وبني ملدعون، واحلى لبنان وشعب لبنان. العريس والحق الحق عبدو. ايام العشتة من نظري كثرت الشوق. يا حسين ابو جاسم، يلا حيا الضلع ابو جاسم ابو عقله. يلا حيا ابو ناصر بطل منورة، يلا حيا ابو ناصر بطل منورة. يلا ابو جاسم، يلا اخوي، يلا ابو عمر، يا حسين. اسمع تحية والسلام جمع ال200 مليون اخوي الغالي ابو جاسم. يلا حي شمر والبيت المعمر. الجمش ابو عقله، الجمش ابو عقله، ابو جاسم العمير بسوريا، الله يطول بعمرك يا ابو جاسم. الضلع ابو علي، طلال ابو علي. يلا حي ابو حسين وشقيت القلب نصين. ابو جاسم للجمش ابو عقله. الله حي ابن العم سطوف العمير، فصل اصل احمد السطوف. شمر وزلم شمر، الله اللي خلق شمر ونعم الزلم على راسي. اسمع تحية وسلام، يلا حي الغالي ابو علي بن طلال الشمري لعيون العريس، ابوه وعمامه وخواله. فواز الشمر ابو عقله، خويك وضلعك ابن العم وتاج الراس ابو جاسم الشمري. كل شي موجود، العريس ووالده العمامة والخوال وعلى راس ابو علي وما تقصر. ابو عقله تاج الراس، الرقم صار عندك، لا تكشفه ابو حسين، لا تكشفه. أمينة أمينة ولو ما أمينة، أمينة أمينة قربان أمينة، أمينة أمينة أمان أمينة، أمينة وأمينة قربان وأمينة. يعايرون بسماري والعوانا مينا، كل الخالق ثمراني دخيل مينا، والاسمر عيد الريحان امانا مينا، تالف لي باب احضاني امانا مينا، امينه امينه امانا امينه، امينه وامينه قربان امينه. يلا حي بيت ملدعون، يلا حي بيت حمشو، يلا حل كل الموجودين. الوي اها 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 اها. عيون الغالي عمار الشيخاني، تحية لاخوي الغالي ابو نورس الشيخاني بغيابه وبحضوره، محمود ابو عدي، محمد ابو يسن بغيابه، يعني برا ابو حسون. ايوه قونيا وزلم قونيا، من صبولة قونيا، مصعب ابو علي، عبد الله بصافي، محمود ابو عدي، الفلسطيني محمود ابو عدي، بشار ابو احمد لعيون اخوي ابو نورس بغياب الشيخان وعز الشيخان، كل الضيوف حياك. يلا يلا عبدو، يلا. والله لا عبر المياه وانا مينا، وان قالوا لي دوارة أمان مينا، واني بهاوى بنيتهم أمان وامينا، هالي اسمها نوارة قربان أمينة، أمينة أمينة أمان أمينة، أمينة أمينة والشير أمينة. طيري. حيو حيو حيو. ايوه. ابو علي. احلى تحية خاصة ناصه لعيون كنعان ابو حسين وابراهيم الشمالي. على راسي عم ابو حسام، حيا الله والد العريس، كل الضيوف، كل الموجودين، جمع ال 200 مليون، وان شاء الله الافراح بديارك. حياك الله على راسي، خاصة ناصه لكنعان. والله ما بعطي ابو خالد. لك الله حي بيت ملدعون، احلى الغالي والله حي بيت حمشو. واحمد مكتب يا ابو ربيع. الصورة الاحساس على راسي. هلا شباب. وشلون انا مليت، وشلون انا. الدكتور ابو علي. مرم علي اثنين قطعوا صلاتي، قطعوا صلاتي، قطعوا صلاتي، واحد عزيز الروح، واحد حياتي، واحد حياتي، واحد حياتي. وشلون انام الليل، وشلون انام، وشلون انام، وشلون انام، انا محبوبي الغالي حلو كلامه، عسل كلامه، حلو كلامه. شكرا. اشكر الفنان الاستاذ وليد الاغا ابو حسام. احلى تحيه وسلام من عيون احمد شافعي. احلى العريس، والد العريس، عمام العريس، اخوال العريس. احمد مكتب ابو ربيع، حسن البر ابو محمد، اسامه الصالح ابو زيد الغالي، واحلى كامل الصالح ابو جهاد، عبد الغني ابو البراء، ابراهيم ابو عمر، وبيت وجيه ابو عبشه، محمد العادل، وائل اضنا على راسي. تحية وسلام لاخ الغالي مصطفى حمشو ابو المجد بغيابه، ومن بني حمشو للدمالخه، ويلا حي ابو غازي وبني رحمه وبني ملدعون على راسي، والعريس ووالده. تحية لبنت اختي امينة، يعني من العقيدات لعيال الابرز، واحلى حنونة، يعني حنونة على راسي. رايحين نسوي لكم اخر غنية حب الاول، هاي هي حبك ادمنته، اخر غنية. يلا تضحك من كثر ما نطينا ترزلنا. هاي اسمع غنيتنا الجديدة، هاي جن نطوا شغل يوسف خضر، الله يفيك شلاله بخير وسلامة. بعرف مصطفى، بعرف انك بتحبه عادي. يلا الغنية الأخيرة من عندك. مشكور الفنان وليد الأغا أبو حسام، الله يطول بعمرك. أيوه. ايوه. هلا هلا فوق. حبك ادمنتو بالقلب شلتو من بعد عيونك والحب حرمتو، نسبة حبك قوية تطلع 100%، صاير اتنفس حبك وانت الهوى والمية، نسبة حبك قوي تطلع 100%، صاير اتنفس حبك وانت الهوى والمية، حبك ادمنتو بالقلب شلتو من بعد عيونك والحب حرمتو، نسبة حبك قوية تطلع 100%، صاير اتنفس حبك وانت الهوى والمية، نسبة حبك قوية تطلع 100%، صاير.